السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب قلبي، طبعا وحشتوني. هتكلم معاكم في فيديو النهاردة عن توقعات برج الجوزاء للنصف التاني من شهر يناير. برج الجوزاء هنفتح على طاقتك، وهنفتح كمان على طاقة الحبيب، الشريك، خطواته، مشاعره، طاقة تفكيره تجاهك ايه. برج الجوزاء طبعا الطاقة دي بتكون طاقة عامة، يعني خد بس الجزء اللي ينطبق عليك من القراءة وسيب الباقي لغيرك. لو القراءة كلها انطبقت عليك حلو قوي، سيب لي ده في كومنت. برج الجوزاء دي مجرد توقعات، لا يعلم الغيب إلا الله سبحانه وتعالى. طاقة برج الجوزاء الهوائي للنصف التاني من شهر يناير. برج الجوزاء. برج الجوزاء من الواضح كده ان انت عايز ترتاح، او في وضع تعبك عايز ترتاح شوية، او ممكن تكون بتفكر تاخد اجازة، تستجم، تاخد راحة. ممكن كمان تكون بترهق نفسك قوي الفترة دي، فشايفة في طاقة استجمام كده، انت عايز ترتاح من شيء. او ممكن شاغل طاقة تفكيرك قوي الفترة دي، في حاجات كتير شاغلة طاقة تفكيرك، ففي نفس الوقت انت عايز تاخد هدنة. يعني شايفة ان انت عايز تاخد هدنة. برج الجوزاء كمان طالع لي ان انت مفتقد حد من الماضي، او بمعنى اصح السكس اوف كاب، انت في عندك طاقة حنين واشتياق لحد. ممكن يكون الحد دوت انت اللي قررت البعد، وفي نفس الوقت برضو انا شايفة ان انت عايز تبين لحد ان انت الصح، او بمعنى اصح على قد ما انت اتألمت في امر او في علاقة مع شخص، ممكن الشخص ده كان، مش هقدر اقول بيتعامل معاك بأنانية، بس انا شايفة اني يعني كأني كده كان في حاجة، انت كنت ماشي في طريق مع حد وفجأة كده حسيت ان الدنيا اتقلبت، او الامور اتغيرت خالص ما بينك وما بين الشخص ده يا برج الجوزاء. يعني ممكن كان في اتفاق، ممكن علاقة حب قعدت فترة، او قصة حب قعدت فترة، او ارتباط، او متزوجين. فانا شايفة في امر او في شيء، يعني كأن العلاقة دي كانت ماشية تمام قوي وفجأة اتقلبت لناحية تانية خالص. شايفة في صراع، شايفة في مواجهات كمان ما بينك وما بين حد، والحد ده كمان داخل معاه أطراف تانية. يعني ممكن يكون الشخص اللي انت بتواجهه، أو بقى في بينك وبينه مواجهات بعد ما كان الشخص ده كان هو اللي بالنسبة لك كل شيء. شايفة كمان في أطراف تانية مع الشخص دوت. يعني ممكن يكون انت بتحارب دلوقتي مع الشخص ده، عايز تثبت له حق، أو عايز تثبت له إن انت اتظلمت معاه. وشايفة كمان في معاه أطراف تانية، يعني ممكن يكون أهل، أو ممكن كمان الشخص ده يكون اتكلم عليك أو شاهد حد، أو في أطراف خارجية في العلاقة دي كمان هو دخلهم معايا برج الجوزاء. برج الجوزاء طبعا أنا شايفة طاقتك دلوقتي أنت بتسيطر على مشاعرك قوي. يعني إيه؟ يعني دلوقتي حتى لو أنت في علاقة جديدة، أو إن أنت مرتبط، أو إن أنت آه يعني أيا كانت ظروفك إيه، بس أنا شايفة إن أنت دلوقتي باصص لمسؤولياتك، لاهتماماتك، لشغلك، لدراستك. المشاعر او العاطفه عامه دلوقتي انا شايفه ان انت بقيت متماسك فيها شويه يا برج الجوزاء. طبعا من اللي انت اتألمت منه او من اللي انت شفته من الماضي، شايفه كمان ان انت مهتم بنفسك، بشياكتك، باناقتك. ممكن كمان تكون بتعمل لوك جديد، بس في حاجه من الواضح كده يا برج الجوزاء ان انت في طاقه انتظار. انا شايفه ان انت منتظر شيء، ممكن الشيء دوت يكون متعلق بالماديات. يعني ممكن انت مستني مبلغ، مستني ان انت تطور من وضعك المادي. ممكن يكون في عليك دين عايز تسده، في شيء انت عايز تقوم بيه. فانا شايفه ان انت في طاقه انتظار، وفي نفس الوقت انت في طاقه حيره يا برج الجوزاء. برج الجوزاء انت في عندك عرض زواج، في عندك عرض زواج، وممكن يكون هو ده اللي مخليك محتار. من ناحيه ايه؟ من ناحيه، رغم ان انا شايفه ان انت جمدت قلبك قوي، او ممكن كمان تكون بتحاول ان انت تعمل فك تعلق، او ان انت ما تفكرش بقى في الماضي، لان انا شايفه ان الماضي بالنسبه لك كأن في حاجات وضحت لك بتقول لك مش هينفع تكمل. في حاجات وضحت لك، او في امور انكشفت. اكتشفت مؤخرا ممكن ان انت يا برج الجوزاء كنت مخدوع في حد. فانا شايفه كده ان انت من الواضح ان انت مسيطر على مشاعرك، بس في عندك عرض زواج. فانا شايفه ان انت لسه بتاخد القرار او محتار. ممكن تكون محتار ان انت لسه مستني رد فعل من الماضي، ان الماضي يتغير او يتعدل، ولا توافق في العرض ده. ممكن تقولوا لي لا مفيش عرض زواج او حاجه، لا انا شايفه في عرض زواج، وممكن كمان يكون في اختلاف في السن في العلاقه دي.
او في العرض ده يا برج الجوزاء. ممكن كمان يكون في اختلاف في السن او في اختلاف في الجنسيات ما بينك وما بين الشخص ده، لان من الواضح كده ان العلاقة دي يعني ممكن الشخص ده انت لسه عارفه عن طريق الصدفة، او ممكن الشخص ده يعني يعني انت مش قادر تجمع معلومات شاملة عنه. يعني انا شايفة ان انت عارف حاجات معينة كده عنه، مش عارف تفاصيل، او لسه ما عرفتوش قوي. فانا شايفة في عرض زواج في شخص، لكن انت لسه في طاقة حيرة. وفي نفس الوقت انت ممكن تكون لسه مش حاسس بمشاعر اتجاه الشخص ده يا برج الجوزاء، رغم ان الماضي يسبب لك جرح. بس انا شايفة برضو ان انت قفلت العلاقة دي، بس انت بتلوم نفسك. يعني كأنك بتقول لنفسك يا ريتني كنت شفت الحقيقة من الماضي، في الماضي في العلاقة دي، او من الاول شفت الحقيقة بتاعت الشخص دوت وما كنتش خسرت الخسائر دي. طيب برج الجوزاء، انا يعني ظاهر معايا ابراج كتير، يعني انا ظاهر معايا الحمل، ظاهر معايا الاسد، ظاهر معايا الحوت. بس انا عايزه اقول لك والدلو كمان. برج الجوزاء انت يعني التين اوف سورد، انت اتألمت قوي كده. يعني انت رغم التين اوف سورد ان انت خدت العشر سيوف في ظهرك الصدمات، يعني انا شايفه ان انت كأنك قدمت دعم لحد، ساعدت حد، وقفت جنب حد باخلاص، والحد ده طعنك. انت دلوقتي ممكن كمان تكون بتفكر تاخد حقك ازاي. يعني مش كمان بقى ان انت تفضل عايش دور الضحيه، لا، انا شايفه كمان ان انت بتفكر تعيد لنفسك التوازن. برج الجوزاء رغم ان انت ملتزم الصمت والناس شايفه ان انت ساكت، بس هم ما يعرفوش ان انت بتدبر ليه. شايفه ان انت بتخطط ان انت تاخد حقك. مش معنى ان انت تاخد حقك ان انت هتروح تحارب، لا، بس انت مش هتستسلم. شايفه في عندك قوه، شايفه في عندك قوه، بقى في عندك ثقه بالنفس. وفي نفس الوقت انا شايفه في كارما، وفي انتصار عندك يا برج الجوزاء. في انتصار عندك على اعداء. وكمان البعض الناس اللي تعبانه في عندك كمان استشفاء، في عندك طاقه استشفاء من شيء، ممكن طاقه سلبيه، او لو في عندك عرض صحي. طيب برج الجوزاء، طبعا الكارما اللي انا شايفاها ان انت هتعيد لنفسك التوازن والقوه والثقه بالنفس. انا عايزه اقولك ان الكارما دي حد ظلمك، وفي نفس الوقت انا شايفه ان انت في اخبار او في معلومات في حاجه هتتحصل عليها، هتعيد لنفسك القوه والتوازن والاعتدال. مش معنى كده ان انت هتفرح ان الشخص دوت اتأذى او ان هو خسر، لا، هتحس ان انت اللي ظلمك حس بنفس الظلم اللي هو دوقهولك يا برج الجوزاء. برج الجوزاء انا كمان عايزه اقول لك على حاجه بس انا عايزه اتاكد منها. برج الجوزاء انا طالع لي كمان ان في، رغم ان في امور وضحت لك او في اسرار، ممكن الاسرار دي انت اكتشفتها في 23 او في اواخر 23 سببت لك جرح. وممكن كمان الاسرار او الامور اللي وضحت لك دي او خبايا بمعنى اصح، ربنا يعني كأني كان عايز يشيلك من حاجه انت هتكمل فيها، وربنا بيقول لك لا، الشيء دوت اللي انت شايفه حلو في الاول في الاخر هيبقى شر ليك، فعشان كده ربنا ظهر لك حاجات. وممكن كمان يكون في ناس ساعدتك في اظهار الحقيقة دي. برج الجوزاء كمان انا عايزه اقول لك ان ممكن هيبقى في رجوع من الماضي، في شايفة طاقة فيها رجوع من الماضي بندم. يعني ممكن حد هيحاول يرجع لك من الماضي، الشخص اللي ألمك او الشخص اللي تعبك من الماضي، او الظروف اللي حطيتكوا ان انتوا يعني اجبرتوا ان انتوا تبعدوا عن بعض. بس انا عايزه اقول لك على حاجه، الشخص اللي انت كنت بتتعامل معاه من الماضي ده يا برج الجوزاء شخص سلبي. يعني هو ممكن يكون ما حاربش علشانك، ممكن يكون استسلم للظروف، ممكن كمان يكون ما عملش محاولات، انت فضلت تعمل محاولات وتحارب علشان العلاقه دي تستمر، لكن للاسف في الاخر انا شايفه ان هو اتعامل بسلبيه، ما تعبش نفسه. يعني من الاخر شايفه في شخص او طاقه شخص بمعنى اصح فيها رجوع بندم. مش ندم يعني ان هو بقى هيجي يبكي او الكلام دوت، لا، هتحس ان الشخص ده يعني ممكن كده هيجيلك اخبار او ممكن هينزل بوستات او حاجات عن طريق السوشيال ميديا. هتحس ان الشخص ده عايز يبين لك ان هو لو الامور كانت استمرت ما بينك وما بينه كانت الحياة بقت احسن. او ممكن هيوصل لك ان هو لو كان ارتبط بيك او ان هو كان كمل معاك كانت الحياة بقت افضل. فهتحس دايما ان هو بيتكلم عن حاجة او في امور بيوضحها لك ان لو هو كان معاك انت
كانت الحياة هتبقى افضل بالنسبة له، فمعنى كده ان هو مش سعيد او ان هو مش مبسوط. ففي طاقة ندم، في تلميحات من شخص من الماضي. شايفة كمان ان انت هتحس ان الشخص ده مفتقدك، او بمعنى اصح عايز يستدرجك تاني لحياته او يرجعك تاني لحياته. بس انا شايفة ان انت هتتعامل بقوة في الاخبار او المعلومات او الحاجة اللي هتجيلك دي. انا شايفة ان انت هتتعامل بقوة. يعني ايه؟ يعني انا شايفة ان انت هتجمد قلبك يا برج الجوزاء، يعني مش هتحن للشخص ده زي الاول. برج الجوزاء كمان انا طالع لي فيه علاقه سريه ما بينك وما بين حد، ممكن يبقى فيها انكشاف لبعض الامور. يعني ممكن لو في علاقه سريه كده، علاقه ثلاثيه مقفول عليها بمعنى اصح، في ممكن بعض الامور تنكشف، او هتنكشف عن طريق حد مقرب منك يا برج الجوزاء. يعني انت لو في صديق، حد مقرب منك بتحكي له او بتتكلم معاه، فاللي هيطلع السر ده الحد اللي مقرب منك. وخاصه كمان لو انت بتتعامل مع برج الحوت او العقرب، يعني خاصة لو انت في صديق مقرب منك الحوت او العقرب، عايزة اقولك ان هو يعني في كلام هياخده منك وهيروح يوصله لحد. فحاول ان انت تداري على امورك شوية يا برج الجوزاء. وانا عارفة ان انت بقيت بتتعامل بصمت دلوقتي، انت ما بقتش بتعلن، ما بقتش بتكشف عن اللي جواك، او بمعنى اصح ما بقتش بتتكلم. بس برضو حتى لو في صديق مقرب جدا منك، في كلام يتقال وفي كلام ما ينفعش ان هو يتقال يا برج الجوزاء. برج الجوزاء شايفة فيه مساعدة شخص ليك، في حد هيساعدك. وممكن كمان الشخص ده برج ترابي، يعني يا جدي يا سوري يا عذراء. في حد يعني هيساعدك في مشكلة. ممكن المشكلة دي متعلقة بماديات، يعني انت ممكن في عندك أزمة مادية، او في عندك أمر متعلق ان انت لازم تدفع فيه الأمر ده فلوس علشان يتحل. فشايفة فيه برج ترابي هيساعدك. ظهر معايا كمان الحمل. اوكي برج الجوزاء، انت في ما بينك وما بين الحمل انفصال. طيب برج الجوزاء، قبل ما نتكلم في التور موضوع الانفصال، في شيء انت بذلت فيه مجهود جامد اول الفترة اللي فاتت. انت في حق كنت عايز تاخده، يعني ممكن انت كنت في عمل وسبت العمل ده ومسكت عمل تاني، بس لسه ليك حق في المكان الاولاني ده انت ما خدتوش. او ممكن يعني ليك حق في مكان وانت حاربت وجيت بعد كده خلاص جبت اخرك ما عرفتش تاخد حقك فسبته. انا شايفة فيه استرداد حق، فيه مبلغ، فيه ممكن كمان يكون ورث، يعني ممكن يكون ميراث او ممكن يكون ورث. آه انت بذلت فيه مجهود طول السنين اللي فاتت وما عرفتش تاخده فاستسلمت. لكن انا شايفه فيه استرداد حق ليك نتيجه بذل مجهود، انت بذلت مجهود جامد في الشيء دوت وما تحصلتش عليه، لكن الحاجه دي راجعه لك يا برج الجوزاء. في حق، في حق راجع لك. وممكن كمان يكون الشيء دوت عن طريق حد انت منفصل عنه وليك حقوق عنده، لكن انا شايفه في استرداد حقوق. وممكن كمان انت لما خلاص يعني كأنك فوضت امرك لربنا، الشيء ده هيرجع لك. طيب برج الجوزاء، انا طالع لي في انفصال ما بينك وما بين الحمل، يعني ممكن يكون انت منفصل او مبتعد عن الحمل. والحمل دوت يعني انا يعني ممكن كمان الحمل كان بيستفزك، او ممكن كان بيضايقك عن طريق السوشيال ميديا. ممكن كمان يكون سابك ودخل علاقة تانية، او ممكن يكون بمعنى اصح من الواضح كده ان هو ألمك بعد الانفصال كمان اكتر. لان انا شايفة ان هو يعني استخدم جبروته او قوته، او في حاجات هو استخدمها يعني، او بمعنى اصح كأن الشخص ده كان عارف نقاط ضعفك ايه فاستخدمها. طيب هو ليه ظهر معانا الحمل؟ انا عايزه اقولك ان الحمل في الوقت الحالي ندمان. الناين اوف سورد والسكس اوف كاب، هو في عنده طاقه حنين واشتياق ليك يا برج الجوزاء. علشان كده الطاقه دي ظهرت معايا. برج الجوزاء انا ظهر معايا كمان الجدي. اوكي في طاقه تخاطر ما بينك وما بين الجدي، يعني ممكن يكون في تواصل روحاني، بس للاسف العلاقه دي ثلاثيه يا برج الجوزاء. يعني ممكن يكون في طرف ثالث يا عندك يا عنده. لكن انا شايفه في طاقه تخاطر، في تواصل روحاني، في تماسك ترابط ما بينك وما بين الجدي. شايفه ان الجدي متمسك بيك جدا، بس في حاجز ما بينك وما بينه. برج الجدي كمان انا يعني من الواضح كده ان انت في اخبار ممكن هتجيلك من خارج محيطك. يعني ايه؟ بس اخبار فيها سعاده او فيها يعني شيء كويس، فيها نوع من الفرحه، وانت هتاخد قرار.
يعني ممكن يجيلك اخبار من حد في بلد تانية، او ممكن يجيلك اخبار مثلا انت كنت مقدم على شغل في بلد غير بلدك، تمام، وكنت مستني رد. فانا شايفة في اخبار هتجيلك فيها فرحة وفيها سعادة، متعلقة ممكن بسفر او ممكن بشغل بس في بلد تانية. يعني انت ممكن لو مقدم على عمل، فانا شايفه فيه رد، وبعد الرد دوت انا شايفه ان انت هتاخد قرار. القرار اللي انت هتاخده ده غالبا كده ان انت ممكن هتسيب عمل فيه في الوقت الحالي. يعني انت كأنك مستني لما الجهة دي ترد عليك، او الحاجة دي يجي لك رد منها من في البلد التانية ديت، وكأنك بتقول لنفسك اول ما يجي لي الرد ده انا هسيب الشغل اللي انا فيه ده فورا. لاني فعلا شايفه في قرار هتاخده اول ما يجي لك الرد ده، بس الرد دوت هيكون من بلد غير بلدك يا برج الجوزاء. برج الجوزاء انا شايفه في طاقه مراقبه من السور، شايفه في طاقه مراقبه من السور، وكأن السور عايز فرحه واحتفال ما بينك وما بينه. يعني انا شايفه ان السور عايز فرحه، عايز بهجه، عايز سعاده معاك. ممكن يكون السور بيحبك، ممكن يكون عايز يعترف بمشاعر اتجاهك، بس انا شايفه بيراقبك جدا. يعني شايفه ان السور مركز معاك قوي، حتى لو هو مبين لك العكس، بس انا شايفه ان طاقه الثور مركز معاك قوي، وكانه بيفكر ازاي يجذبك ليه تاني، او ازاي يرجع، يعني يخلي الجوزاء في ايده، يحتويك بمعنى اصح. عايز يشوف انت بتحب ايه، انت بتكره ايه، علشان يشتغل عليه. اوكي، لكن شايفه في طاقه مراقبه من الثور اتجاهك، وفي نفس الوقت شايفه ان هو عايز فرحه واحتفال معاك، عايز اجواء فيها سعاده، عايز يقرب منك كمان اكتر. برج الثور، برج الجوزاء. طيب دي اوكي كانت طاقتك، يعني الابراج اللي ظهرت معانا زي ما قلت الثور، الجوزاء زيك، اوكي، الجدي، الحوت، الحمل متكرر معايا، اوكي، الدلو، الحوت تاني، اوكي، والاسد والسرطان. طيب والحمل تاني، اوكي، سرطان. طيب ايه الابراج اللي ظهرت معانا؟ طيب برج الجوزاء، نفتح كده على طاقة الحبيب او الشريك، نشوف طاقة تفكير الشخص ده ايه. برج الجوزاء، برج الجوزاء الهوائي، طاقة الحبيب أو الشريك. طيب أوكي، برج الجوزاء، من الواضح كده إني أنا كنت لسه بقولك في طاقة تخاطر ما بينك وما بين شخص. طلع لي فعلا إن الشخص ده بيفكر فيك، الشخص ده كمان بيراقبك، في طاقة مراقبة منه، بس ممكن يكون بيراقبك مش مبين لك إن هو مهتم بيك أو إن هو بيراقبك. بس من الواضح كده إن الشخص ده بيراقبك بعد ما سابك ومشي أو بعد بعد. يعني ممكن يكون الشخص ده باين لك ان هو خلاص هيمشي، او العلاقة مش هتنفع، او ان هو مش مرتاح معاك. لكن انا شايفة ان هو بيراقبك حتى بعد الرحيل. الشخص ده بيفكر فيك جدا، متمسك بيك، بس ليه سابك، او ليه العلاقة دي مثلا يعني ممكن فيها حاجز، فيها طرف ثالث. من الواضح كده يا برج الجوزاء ان الشخص ده في معاه طرف ثالث، وممكن يكون ان الشخص ده مش عارف يطلع من الطرف الثالث، او مش عارف يسيب الطرف الثالث ويعمل حاجة علشانك. فغالبا انت جبت اخرك خلاص، لاني انا شايفة طبعا الفايف اوف سورد هو عايز يدافع عن نفسه في حاجة. يعني ممكن انت تكون جيت قلت له لا خلاص انا مش هستنى اكتر من كده، انا تعبت، انا خلاص انا هكمل حياتي مع نفسي. انت عمال تديني في وعود، عمال تديني في مبررات، وما بتعملش حاجة علشاني، فخلاص كل واحد فينا مثلا يروح لحاله، او ان انا مش حاسس ان انت بتعمل شيء علشاني. لاني انا شايفه ان هو بيراقبك، وفي نفس الوقت هو عايز يدافع عن نفسه، بس هو مش عايز يدافع عن نفسه الا لما يكون فعلا متمكن من نفسه يا برج الجوزاء. يعني ايه؟ يعني يكون صادق في الدفاع عن نفسه، يعني يقول لك فعلا، مش مبررات بقى ان هو وخلاص عايز يبين نفسه ان هو صح، لا، هو عايز يدافع عن نفسه، وفي نفس الوقت يحسسك ان هو كان صادق معاك وان هو عمل حاجة علشانك. طيب هل الشخص ده فعلا، من الواضح كمان ان الشخص ده بيواجه مشاكل، ضغوط، في عنده ممكن ازمات مادية، او ممكن الشخص ده يكون بيعول اسرة، اهل، اطفال، ايا كان، بس مضغوط، ممكن يكون مضغوط في العمل، ممكن يكون مضغوط ماديا.
ممكن كمان يكون الشخص ده فيه مشاكل ما بينه وما بين الاهل او ناس مقربة منه، لاني انا شايفة ان هو بيحارب، في صراعات عنده، في صراعات كتير عنده، هو مش مرتاح. هو شايف ان الراحة كانت معاك اوكي يا برج الجوزاء، بس عندي احساس كده ان الشخص ده في ناس وقفت في طريق العلاقة دي علشان ما تكملش. يعني ايه؟ يعني ممكن يكون الشخص ده كان في عنده ناس حاربوا معاه او حاربوه علشان خاطر العلاقة ما بينك وما بينه ما تستمرش، فهو استسلم. انا برضو في الطاقة عندك قلت لك ان هو الشخص ده سلبي، ما قدمش حاجة علشانك، لكن من الواضح كده ان كان في مواجهات او في حاجات كتير وقفت في طريقكم، او ممكن حسيت ان يعني الشخص ده لو كانت العلاقة كملت ما بينك وما بينه هو هيواجه مشاكل. طيب طاقة تفكير الشخص ده ايه؟ طبعا بص، هو ممكن يكون الفترة دي بيبين لك ان هو بقى في عنده علاقات كتير وان هو اموره تمام وان هو عايش حياته. يعني ممكن بعد الرحيل او بعد ما اداك ظهره ممكن يبين لك ان هو آه او في الوقت الحالي، لاني انا شايفه ان الشخص ده عايز يستنتج رد فعل منك يا برج الجوزاء. يعني ايه؟ يعني ممكن الشخص ده يكون بيعمل حاجات علشان يشوف غيرتك، يشوف اهتمامك، آه يحس كده ان انت لسه بتفكر فيه، يستنتج مثلا ايه، ده الجوزاء بيحبني، الجوزاء فيه مشاعر، في علامة اكس او في علامة استفهام. هو عايز يوصل لنقطة معينة. يعني انا شايفة ان الشخص ده في حاجة هو بيقوم بيها علشان يستنتج شيء فيه غموض عندك. يعني ممكن يعمل اي تصرفات هتلاقيها من الشخص ده تعرف ان هو عايز يستنتج حاجة منك. يعني لو بيراقبك هو مستني مثلا يتأكد من شيء، لو هو بينزل حاجات عن طريق السوشيال ميديا مبين لك ان هو مستمتع وان هو في عنده علاقات، ان هو بيخرج، ان هو ايا كان بيعمل ايه، تعرف ان هو بيعمل كده عشان يستفزك، علشان يستنتج رد فعل منك. وفي نفس الوقت برضو ممكن يكون الشخص ده بينزل استوريهات بتحطك في طاقة حيرة. طب انت بتسأل نفسك، طيب هل الاستوريهات اللي هو بينزلها او الفيديوهات اللي هو بينزلها دي ليا ولا بينزلها لمين؟ هو ده بقى اللي عايز يوصل له. هو عايز يحطك في طاقة حيرة، بيقوم بحاجات علشان يحيرك. الشخص ده في حاجات هو بيعملها، هو عايز يطلع اللي جواك يا برج الجوزاء، عايز يطلع المشاعر، يحس ان انت بتحبه، يحس ان انت مهتم بيه. في نفس الوقت برضو عايز يشوفك بتراقبه زي ما هو ما بيراقبك، انت كمان هتتجنن عليه زي ما هو مش قادر يبطل تفكير فيك. طيب خطواته ايه؟ برج الجوزاء انا عايزه اقول لك على حاجه. لو الشخص ده جديد، يعني انت لسه عارفه من قريب او العلاقه دي جديده عندك، تمام، فانا عايزه اقول لك ان خطوات الشخص ده طبعا الاس اوف كاب مع اللافرز، الشخص ده هيعترف لك بحب، الشخص ده هيعترف لك بحب طبعا. حتى طالع لي طاقه الجوزاء. يعني بص، ممكن يكون هو بيعمل كل الحاجات دي علشان خاطر يشوف الجوزاء بيحبه ولا لا، بيغير عليه ولا لا، بيهتم بيه ولا لا. فهو كل الحاجات اللي هو بيعملها دي علشان ممكن يكون عايز ان انت اللي تجري عليه، او انت اللي تقول له ان انا بحبك، او ان انا مش هقدر ابعد عنك، او ان انا مش هقدر اسيبك، انا هواجه اي مشاكل علشانك، انا هشيل اي حاجز. فانا شايفه ان هو بيعمل حاجات غريبه علشان خاطر يستنتج رد فعل منك. طيب خطوات الشخص ده ايه؟ الشخص ده بيحبك جدا، وشايفه كمان ان هو فيه اعتراف بمشاعر او حب، شايفه ان هو هيقدم لك شيء متعلق بمشاعر يا برج الجوزاء. رغم ان ممكن يكون الشخص ده فيه عنده صدمات في حياته، او ممكن يكون محطوط في وضع في الوقت الحالي هو مش قادر يطلع منه. يعني ممكن الشخص ده انت ساعات بتحس ان هو قلبه جامد، لا هو قلبه جامد مش عشان هو ما بيحبكش، هو قلبه جامد لان الشخص ده فيه وضع فعلا عايز يتحرر منه ومش عارف. طيب ممكن تقولي وضع زي ايه؟ يعني ممكن يكون في عنده ازمة في العمل، ممكن يكون ما بيشتغلش اصلا، ممكن يكون الشخص ده في عنده ازمة مع الاهل، مستني حاجة تتصلح او وضع هو يطلع منه ويبدأ ياخد خطوات اتجاهك. عشان كده ساعات انت بتحس ان هو قوي قلبه جامد، او ساعات بتحس ان هو اناني بيحب نفسه اكتر. لا، الشخص ده كأنه مش عايز يلتزم معاك بوعد او يعترف لك بحب او ان انت مهم بالنسبة له
الا لما يتحرر من الوضع ده يا برج الجوزاء. ممكن الوضع ده يكون الطرف الثالث اللي هو فيه، فهو مستني لما يتحرر او يكون قد الوعد معاك يبدأ يظهر مشاعره او حبه. طيب نتأكد. اوكي، الفايف اوف كاب، الشخص ده ندمان جدا. طب ندمان ليه؟ في عنده شهرة، ممكن كمان انت تكون بتتعامل مع حد مشهور، او ممكن في عنده شيء من السلطة او النجاح، او ممكن يكون هو بيسعى لحاجة متعلقة بشهرة يا برج الجوزاء. بس انا شايفة في عنده ندم، الشخص ده ندمان على شيء. او ممكن يكون لو انتم منفصلين في الوقت الحالي، طبعا يعني الفايف اوف كاب هو ندمان وحاسس ان هو بقى لوحده. يعني ممكن كمان بيبص على علاقة وحاسس ان هو دلوقتي بقى لوحده. شايفة كمان الفور اوف كاب ممكن يكون زعلان منك بسبب ان انت وجهت له اتهام زي ما قلت لك، او في شيء انت خلاص جبت اخرك فانت وجهت له اتهام، لاني انا شايفة ان هو عايز يدافع عن نفسه وفي نفس الوقت هو زعلان منك. طيب ممكن الشخص ده يجي ويعترف بمشاعر وحب، هيجي ويعترف لك بمشاعر وحب، وفي نفس الوقت هيدافع عن نفسه. هيدافع عن نفسه لان في حاجة انت قمت بيها مأثرة فيه جدا يا برج الجوزاء. انت في شيء عملته او في حاجة عملتها مأثرة فيه جدا، وكأنك كنت بتعمل كل حاجة مع الشخص ده ما بتحسش ان هو مهتم او بيتأثر، لكن في شيء اخير انت عملته خليت الشخص ده متأثر جدا جدا، وهيدافع عن نفسه. وفي نفس الوقت يعني ممكن هيدافع عن نفسه علشان يبين لك ان هو مش زي ما انت ما اتهمته، وان هو لسه مازال بيحبك. طيب نشوف كده طاقة تفكيره تاني ايه اكتر. الشخص ده متعلق فيك، الهانجد مان. يعني هو ممكن يكون ساعات بيتعامل بغموض. هو ساعات بيحس يا برج الجوزاء ان هو لو اتكلم عن كل تفاصيل حياته هيخسرك، وفي نفس الوقت هو حاسس ان العلاقة ما بينك وما بينه علاقة قدرية. يعني ايه؟ يعني مهما بتبعدوا بترجعوا تقربوا تاني. بس هو الشخص ده احيانا انت بتحس ان هو غامض، ان هو بيتعامل معاك بغموض علشان هو مش عايز يخسرك. يعني ممكن بيخبي عليك حاجات كده علشان هو مش حابب يخسرك، هو عايز يفضل محتفظ بيك ان انت ما تشوفوش بصورة وحشة. فانا شايفة فيه دفاع عن النفس، شايفة كمان في خطوات من الشخص دوت فيها اعتراف بحب او مشاعر، وفي نفس الوقت في حاجات هيعلن عنها متعلقة بغموض. يعني في حاجات كده كانت محيراك يا برج الجوزاء عن الشخص دوت، انت مش قادر توصل لها او مش قادر تفهمها، كأن في لغز في حياته. انا شايفة ان هو هيوضح لك شيء، هيوضح لك امر، والحاجة دي انت كنت يعني بتبحث عنها بقالك فترة. عايزة اقول لك كمان ان اختفائك عن الشخص ده بيضايقه او بيجننه بمعنى اصح. كل ما انت ما بتختفي او كل ما انت يعني بتقلل ظهور شوية، انا شايفة ان هو بياخد خطوة تجاهك. طيب لو في بلوكات ما بينكم، لاني انا طالع لي فيه طاقة بلوك. طيب لو في بلوكات برج الجوزاء، لو في بلوك ما بينك وما بين الشخص ده، فانا شايفة اني من الواضح كده في فتح للبلوك، وفي نفس الوقت هو هيوصل لك كلام مع حد. يعني ممكن الشخص ده هيفتح البلوك، هيبقى مستنتج منك او مستني منك رد فعل، او ممكن انت اللي هتفتح البلوك. فانت هتبقى مستني ان هو يتكلم، وهو برضه هيبقى مستني، يعني عارف ان انتوا الاتنين بتعندوا قصاد بعض. انت مستني ان هو يبين مشاعر او يبين رجوع، وهو برضه نفس الشيء. طيب ايه اللي ممكن يقوم بيه بعد البلوك؟ شايفة ان هو في كلام هيوصله لك عن طريق طرف ثالث. بس هيوصل لك ايه؟ ده ممكن يوصل لك ان هو خطب، او ان هو مثلا هيتجوز، او ان هو دخل علاقة، او ان هو خلاص هيسافر وهيبعد، او ان هو شيء كده. يعني عارف يعني كأنه عايز يقول لك اتحرك بقى يلا. يعني هو هيعمل حاجة، هيوصل لك كلام مع حد علشان انت تتحرك وتاخد خطوة تجاهه يا برج الجوزاء. فممكن يبين لك شيء انت يعني من جواك كده هتزعل، لكن الشيء اللي هو هيوصله لك ده مع صديق، مع حد مقرب، ايا كان، لكن انا عايزه اقول لك هو هيعمل الحاجه دي علشان انت تتحرك. ممكن كمان يكون الشخص ده معاك في العمل يا برج الجوزاء، او معاك في شغل. طبعا التين اوف بنتكل شايفه فيه رجوع، في رجوع، وخاصه كمان لو انت بتتعامل
مع برج تراب يا برج الجوزاء. مش معنى كده ان الرجوع مع الابراج الترابيه بس، لا. لو تحديدا بتتعامل مع الثور او العذراء او الجدي، الابراج الترابيه، يعني نسبه الرجوع فيها ان شاء الله كبيره زي ما طالع لي التين اوف بنتكل. بس في حاجه، طيب لو العلاقه دي جديده، زي يعني الشخص ده جديد زي ما انا ما شايفه الاس اوف كاب واللافرز، عايزه اقول لك ان الشخص ده في اعتراف بحب ومشاعر، بس ممكن هيحطك في طاقه حيره شويه يا برج الجوزاء. يعني هيعمل حاجات علشان زي ما قلت لك يشوف اهتمامك، يشوف غيرتك، يشوفك انت هتتصرف ازاي. وفي نفس الوقت برضو شايفه فيه توضيح لبعض الامور الغامضه، يعني في حاجات في حياته هيعلن عنها. اوكي، في حاجات هيبدا يوضحها لك. طيب مصير العلاقه ايه؟ برج الجوزاء الشخص دوت ظهر معايا كمان العقرب والثور، اوكي، والجدي. عايزه اقول لك ان مصير العلاقه، طبعا الشخص ده عايز صفحه جديده، عايز بدايه جديده، عايز تطور في العلاقه ما بينك وما بينه. الشخص ده كمان انا شايفه ان هو عايز فرحه واحتفال معاك، بس زي ما قلت لك هو مستني وضع يطلع منه، او مستني ان هو يتحرر من شيء. تمام. فالشخص ده عايز بدايه جديده، عايز فرحه واحتفال، يعني ممكن يكون عايز يرجع لك، ممكن يكون عايز زواج وترسيم. وفي نفس الوقت برضه هو لما جرب الحياه بعيد عنك هو حس ان هو مفتقدك جدا. يعني السكس اوف كاب هو حس ان هو مش قادر يكمل من غيرك. طبعا ظاهر معايا العقرب والثور والجدي، يعني الثلاث ابراج. تمام. في طاقة شخص مفتقدك او عايز فرحة واحتفال معاك يا برج الجوزاء. طيب برج الجوزاء طبعا يعني الابراج اوكي، والحوت كمان. اوكي، العقرب الجدي ودلو اسد وعقرب وثور والحوت. تمام، والحمل. طيب ايه الابراج اوكي اللي ظهرت معايا؟ طيب برج الجوزاء، طيب نفتح كده على طاقة كل برج اتجاهك، نشوف طاقة كل برج كده فيها ايه ناحيتك. برج الجوزاء، سبحان الله الكارت يعني وقع لوحده. برج الجوزاء رغم ان انا كنت في الطاقة بقول لك يعني الحمل متكرر معايا كتير، طبعا انا طالع لي اشراقة شمس ما بينك وما بين الحمل. يا اما هيبقى فيه فرحة وسعادة او اخبار سعيدة ولادة شيء جديد ما بينك وما بين الحمل، وممكن يكون رجوع ما بينك وما بين الحمل. طيب ايه السور؟ الايدو في سورد من الواضح كده انا شايفه ان السور تعبان. يعني السور ممكن يكون في الوقت الحالي قافل على نفسه، او ممكن يكون في شيء ضاغط السور قوي الفتره دي او متكتف. يعني ممكن يكون في عنده ازمه ماديه، او ممكن في عنده مشاكل. بس الايدو في سورد انا شايفه ان في شيء مكتف السور. فانت لو حاسس ان السور بيتجاهلك، او حاسس ان هو مش مهتم بيك الفتره دي، او حاسس ان في شيء غامض، فعلا انا عايزه اقولك ان في شيء تعب برج الثور جدا. طيب ايه الجوزاء مع الجوزاء؟ اللافرز، قصه حب. ممكن يكون في اختلاف في السن، ممكن يكون في اختلاف في الله اعلم ديانات او الجنسيات، بس شايفه قصه حب ما بين الجوزاء والجوزاء. طيب السرطان مبدئيا كده انا شايفه ان السرطان بيحاول يداري مشاعره شويه عنك يا برج الجوزاء، يعني بيحاول ان هو يتوازن، وفي نفس الوقت ممكن يكون عايز يتماسك شويه، يعني مش عايز يبين مشاعره قوي، وكمان ممكن يكون بيتعامل معاك بغموض شويه. طيب ايه الاسد؟ شايفه في اندفاع شويه من الاسد، او في خطوات هتحس ان الاسد متحرر زياده عن اللزوم، او هتحس ان هو بيعمل حاجات كده غريبه الفتره دي. آه لكن انا شايفه ان هو عايز يبين لك ان هو ناجح، او عايز يبين لك ان هو يقدر يحقق اي شيء او اي حاجه هو يقدر يقوم بيها. طيب ايه العذراء؟ ممكن هيبقى في انكشاف لبعض الامور ما بينك وما بين العذراء يا برج الجوزاء، يعني في حاجات هتطلع للسطح، في امور هتنكشف يا عندك يا عند العذراء. طيب ايه الميزان؟ شايفه الميزان عايز هدوء في العلاقه، وفي نفس الوقت الميزان عايز يحسن وضعه المادي، او ممكن يكون عايز يوصل لترقيه في عمل.
الميزان شايف ان النجاح في العلاقة ما بينك وما بينه هو ان هو ينجح في العمل، او ان هو يحقق هدف، او ان هو يحصل على ماديات اكتر. لكن انا شايفه ان الميزان عايز استقرار، عايز هدوء، وفي نفس الوقت عايز يحسسك ان هو شخص مسؤول، ان هو قد الوعد معاك، وعايز ينجح علشان ياخد قرار اتجاهك، او بمعنى اصح ان هو يبين لك ان هو شخص ناجح. طيب ايه العقرب؟ شايفه في سعاده او في خطوات حلوه جدا ما بينك وما بين العقرب. شايفه ان العقرب هياخد خطوات ايجابيه جدا اتجاهك يا برج الجوزاء، او ممكن هيبقى فيه تطور، في مراحل جديده ما بينك وما بين العقرب للافضل. طيب القوس؟ القوس برضو ممكن يكون الفتره دي عايز نجاح عملي. برضو شايفه ان القوس بيفكر اكتر في الماديات او في العمل الفتره دي. يعني ممكن يكون هو عايز يحسن من وضعه، وفي نفس الوقت عايز يحقق اهداف عنده، برج القوس. طيب ايه الجدي؟ الجدي من الواضح كده ممكن يكون في حد مشوش على طاقة تفكيره تجاهك يا برج الجوزاء. يعني الجدي ممكن يكون في ناس او في طرف مشوش على طاقة تفكيره، يعني كل شوية يقول له ايه، لا ده الجوزاء مش كويس، الجوزاء مش حلو، او الجوزاء لا ما بيحبكش. ففي حد مشوش على طاقة تفكير الجدي، مخليه مش قادر ممكن ياخد خطوة تجاهك. فهو الجوزاء من الواضح كده ان هو عايز يتحرر من وضع، اسفة، الجدي عايز يتحرر من وضع علشان يقدر يدافع عن نفسه وياخد خطوات اتجاهك. طيب ايه الدلو؟ شايفة في طاقة ندم من الدلو جدا يا برج الجوزاء. الدلو ندمان، في عنده طاقة ندم، او ممكن يكون بيبص على الماضي في العلاقة ما بينك وما بينه، وفي عنده طاقة ندم. طيب ايه الحوت؟ شايفة في اشارة او خطوة الحوت هياخدها، والعلاقة هتتحسن ما بينك وما بينه. يعني أنا شايفة إن الحوت عدى أزمات كتير أو مراحل كتير، وناقص له خطوة واحدة، كأني في شيء هو ملتزم معاك بيه بعد الخطوة دي، وفعلا في خطوة أو في حاجة معينة، لكن الحاجة دي مش بعد وقت طويل يا برج الجوزاء، الحاجة دي قريب، وفي تحقيق هدف أو شيء ما بينك وما بين الحوت. طيب برج الجوزاء، ناخد رسالة ليك انت كده، برج الجوزاء الهوائي، ورسالة الجوزاء للنصف الثاني من شهر يناير. برج الجوزاء، الرسالة اللي طالعه لك بتقول لك انتظام، اسمح لنفسك بإتقان الانتظام. يعني خلي فيه نظام في حياتك أو ترتيب، حافظ على قوتك وتركيزك أثناء السير في طريقك. يعني حاول ان انت تستخدم قوتك، وفي نفس الوقت تركز جدا وانت بتسوق او في طريقك حتى ناحية تحقيق أهدافك يا برج الجوزاء. طيب برج الجوزاء، نصيحة الملائكة ليك إيه؟ في عندك تحسن في الصحة يا برج الجوزاء، يعني صحيا أمورك الصحية فيها تحسن أو في استشفاء عندك. في نفس الوقت برضو الملائكة بتقول لك حاول إن أنت تطلب المساعدة من الآخرين. يعني إيه؟ يعني لو في شيء أنت خلاص حاسس إن أنت تعبت، أو إن أنت مش قادر تقوم بالشيء ده لوحدك، الملائكة بتقول لك اطلب المساعدة من الآخرين. ما فيهاش حاجة إن أنت تحاول إن أنت يعني تخلي ده يساعدك وده يقف جنبك، أو إن أنت تستشير ده، أو بمعنى أصح يعني ما تجيش على نفسك أو ما تحملش نفسك زيادة يا برج الجوزاء. طيب الأوركل رومانس هتقول لك إيه؟ الأوركل بتقول لك حاول أنت والشريك تتكلموا مع بعض بوضوح أو بصراحة. أنت تبين له أنت عايز إيه بالظبط في العلاقة إن هي تتصلح، وهو برضو نفس الشيء. يعني قرر انت ايه اللي انت عايزه في العلاقة دي، او وضح له انت عايز ايه، وهو برضو هيوضح لك نفس الشيء يا برج الجوزاء. برج الجوزاء كمان الأوركل بتقول لك آه يعني ممكن هتقابل شخص كده خارج توقعاتك. يعني ايه؟ يعني ممكن يبقى في عندك شخص جديد في حياتك خارج توقعاتك، في اختلاف، لكن هو ممكن يبقى توأم روحك. يعني ممكن هتحس ان الشخص ده هتنجذب له، هتحس ان الشخص ده مختلف، وفي نفس الوقت برضو يعني ممكن يبقى خارج التوقعات بتاعتك. يعني ممكن يكون شخص ممكن يكون الشخص ده بيحقق اهداف، او ممكن الشخص دوت يكون
في عنده عمل كويس، او ممكن كمان يكون في اختلاف في الجنسيات ما بينك وما بينه. علشان كده انت يعني لما تنجذب للشخص ده هتحس ان انت الحاجة دي ما كانتش في توقعاتك خالص. طيب رسالة من العقل الباطن. رسالة من العقل الباطن، هو عايز يقولك ايه؟ هو عايز يقولك انا مجنون بيك. طيب عايز يقولك ايه تاني؟ انت لا تضاهي، يعني ممكن يعني عايز يفهمك ان انت اوقات كده مش واخد بالك من، يعني في حاجات انت ممكن تكون مش واخد بالك منها. عايز يقولك كمان كانت مشاعري في مكان، في كل مكان في الآونة الأخيرة. يعني هو كان بيراقبك الفترة الأخيرة، أو في كل مكان هو كان في مشاعر أو كان حاسس بيك. طيب نشوف كده الشخص ده شايفك ازاي. الشخص ده شايفك ازاي يا برج الجوزاء؟ ايه الصفات كده اللي هو شايفك بيها؟ هادف. هو شايف ان انت يعني ممكن يكون في عندك تحقيق هدف، او ان انت دايما في شيء عندك هادف، يعني بتسعى لتحقيق اهدافك. شايفك كمان ان انت جدير بالثقة، يعني شخص قد الثقة، حقيقي وصادق. شايف ان انت شخص واضح وصادق كمان، حقيقي وصادق. طيب برج الجوزاء، اخر رسالة ليك معانا. برج الجوزاء ورسالة برج الجوزاء. اوكي، برج الجوزاء الرسالة اللي طالعه لك بتقول لك في رحلة او سفر بعيد مستنيينك. يعني ممكن يكون في عندك سفر خلال الفترة المقبلة، وممكن يكون رحلة تغير فيها جو، او ممكن رحلة للاستمتاع يا برج الجوزاء. لكن حضر حالك طبعا للبعض مش للكل، الناس اللي فعلا مستنية سفر، في سفر وفي مشوار طويل هتروحه يا برج الجوزاء. برج الجوزاء طبعا دي كانت طاقتك للنصف التاني من شهر يناير. بشكرك جدا واتمنى لك السعادة والتوفيق يا رب من كل قلبي. برج الجوزاء ما تنساش لايك، الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. بشكرك جدا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.